إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب ربنا سبحانه وتعالى، وخير الهدى هدي رسوله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أغر عليه للنبوة خاتم من الله مشهور يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا. ثم أما بعد، فقد روى الإمام البخاري ومسلم عليهما رحمة الله في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما 100 إلا واحدا، من أحصاها دخل الجنة. وفي رواية عندهما من طريق أبي هريرة أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لله 99 اسما 100 إلا واحدا، لا يحفظها أحد إلا دخل الجنة. هذا الحديث العظيم يتكلم عن قضية عقدية، ألا وهي أسماء ربنا سبحانه وتعالى. إن الله جل في علاه أثبت لنفسه أسماء في كتابه، وأثبت له ذلك نبيه عليه الصلاة والسلام. أما في كتاب الله تعالى يقول الله عز وجل: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. ويقول ربنا تبارك وتعالى: سبح اسم ربك الأعلى. في هذه الآية أثبت الله تعالى أن له أسماء. ويقول الله جل في علاه: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. فأثبتت الآية أن الله تبارك وتعالى له أسماء، وأسماؤه حسنى. ومعنى حسنى يعني بالغ بالحسن غايته وكماله، كما قال ابن عثيمين عليه رحمة الله تعالى. وإن الله تبارك وتعالى ذكر له أسماء في القرآن الكريم بالتفصيل في خواتيم سورة الحشر. يقول سبحانه وتعالى: هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. هذه أسماء ربنا سبحانه وتعالى كلها حسنى، كلها بالغة بالحسن غايته، وفي الجمال منتهى. لذلك عباد الله، في هذه الجمعة أريد أن أتكلم لكم عن اسم عظيم من أسماء الله رب العالمين، كثير من الناس لا يعرفه، وكثير من الناس يجهله، ألا وهو السبوح. من أسماء الله تعالى السبوح. هذا الاسم جاء في سنة النبي صلى الله عليه وسلم، فقد روى الإمام مسلم رحمه الله عن مطرف بن عبد الله بن الشخير أن عائشة رضي الله عنها نبأته أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في ركوعه وسجوده: سبوح قدوس رب الملائكة والروح، سبوح قدوس رب الملائكة والروح، فإن الله سبوح وإن الله قدوس. ما معنى سبوح يا عباد الله؟ وما معنى قدوس يا عباد الله؟ سبوح قال العلماء هو المسبح المنزه عن كل عيب ونقص، وقدوس هو المطهر عن كل دنس ولغو سبحانه وتعالى. والنبي صلى الله عليه وسلم في كثير من الأحاديث يجمع بين هذين الاسمين. فقد روى الإمام الترمذي رحمه الله بسند
بسند لا بأس به من رواية ابن الزبير رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من صباح يصبح العباد فيه إلا مناد ينادي سبحوا الملك القدوس، في رواية سبحان الملك القدوس. وروى الإمام أبو داود رحمه الله عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من الوتر يقول: سبوح قدوس رب الملائكة والروح، في رواية سبحان الملك القدوس. فدلت هذه الحديث عباد الله أن من أسماء الله تعالى السبوح، وإن السبوح على صيغة فعلول، وقال بعض العلماء على صيغة فعول، وهو مبالغة في التسبيح، لأن الله جل في علاه سبح نفسه وأمر العباد أن يسبحوه في آيات كثيرة لا نستطيع أن نحصيها في منبر جمعة. إن من أجل العبادات والقربات تسبيح رب الأرض والسماوات، الكون كله يسبح الله والكون كله يمجد الله. يقول سبحانه وتعالى: ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. ويقول تبارك وتعالى: تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى سبح نفسه بالقرآن الكريم: سبحان الله عما يصفون، سبحان الله عما يشركون، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله تبارك وتعالى أمر العباد أن يسبحوه: سبح اسم ربك الأعلى. وإن الله جل في علاه سبح نفسه في الماضي والمستقبل وجعل ذلك أمرا سبحانه وتعالى. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. فإن الله رب العالمين سبح نفسه وأمر العباد أن يسبحوه، بل إن ملائكة الرحمن تسبح الرحمن سبحانه وتعالى، يسبحون الله لا يفترون عن عبادة الله على الدوام وعلى الاستمرار وعلى التكرار. يقول رب العالمين: إن الذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار، إن الذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ويقول تبارك وتعالى: وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستعسرون، يسبحون الله الليل والنهار وهم لا يفترون. يسبحون الله الليل والنهار ولا يفترون، يعني عن تسبيح الله وعن ذكر الله وعن عبادة الله تعالى. بل إن أجل الملائكة هم حملة العرش. يقول ربنا تعالى: ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8، قيل 8 من الملائكة العظام. وقال ابن عباس: يعني صفوف 8 ملائكة للرحمن يسبحون الله تعالى بالليل والنهار لا يسأمون عن تسبيح الله وعن استغفار الله سبحانه وتعالى. حملة العرش. يقول النبي عليه الصلاة والسلام فيما روى الإمام أحمد عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما: أذن لي أن أكلمكم عن أحد حملة العرش ما بين شحمة أذنه إلى عاتقه مسيرة 500 سنة، في رواية للطير السريع. هذا ملك واحد من ملائكة الرحمن. هؤلاء الملائكة 8 الذين يحملون عرش الرحمن قال عنهم ربنا سبحانه وتعالى: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقيهم عذاب الجحيم. الشاهد من الآية أن الملائكة حملة العرش يسبحون الله سبحانه وتعالى بالليل والنهار، وإنهم من أجل ملائكة الرحمن. وفي خواتيم سورة الزمر: وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون
يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. والله تبارك وتعالى أخبرنا أن الملائكة تتمدح بحمدها وتسبيحها لربها. يقول تبارك وتعالى: قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. وقال سبحانه وتعالى عنهم: ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. وقال رب العالمين عنهم: وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون. فالملائكة يسبحون الله والأنبياء يسبحون الله. لما قال الله لعيسى بن مريم: أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال: سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. الشاهد أن عيسى عليه السلام قال سبحانك بين يدي خطابه لربه سبحانه وتعالى. وذلك دليل على أن التسبيح سيمة الملائكة الكرام البررة وسيمة الأنبياء والمرسلين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. من يحب الله فإن لسانه يلهج بهذا الدعاء وهذا الذكر. سبوح مبالغ في تسبيح العبد لربه سبحانه وتعالى. قدوس رب الملائكة والروح. أسأل الله تعالى أن يجعلنا من المسبحين الحامدين الذاكرين العابدين الشاكرين. وأسأل الله رب العالمين أن يردنا إليه ردا جميلا. أقول ما تسمعون، أستغفر الله العظيم إنه كان حليما غفورا. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباد الله الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها فردا صمدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المتبى، صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دوام السرمدا. ثم أما بعد، فقد روى مسلم رحمه الله تعالى من رواية مطرف بن عبد الله بن الشخير أن عائشة رضي الله عنها نبأته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في ركوعه وسجوده: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. تكلمنا عن تسبيح ملائكة الله لله تبارك وتعالى، وعن تسبيح الأنبياء لله رب العالمين. وفي مقدمة الأنبياء هو نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، أكرم خلق الله عند الله سبحانه وتعالى، وأعبد عباد الله لله رب العالمين. ومحمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم كان يسبح الله تعالى ويأمر العباد بتسبيح الله عز وجل، ويحث الناس على تسبيح ربنا سبحانه وتعالى. وقبل ذلك عباد الله جل في علا أمرنا أن نسبحه في مواطن ومواضع كثيرة، منها إذا ركب الإنسان على دابته وراحلته وسيارته ينبغي عليه أن يسبح الله تعالى: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. نسبح الله تعالى ونقدس الله جل في علا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يوصي أصحابه إذا كانوا سفرا فإنهم إذا صعدوا على ثنية أن يكبروا الله تعالى. إذا ارتقيت على مكان رفيع من السنة أن تقول الله أكبر. وإذا هبطت أن تسبح الله جل في علا. إذا هبطت إلى السفل أن تسبح الله وتنزه الله سبحانه وتعالى. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يسبح الله في صلاته ويسبح الله في دبر صلواته، ويأمر العباد أن يسبحوا الله عز وجل. بل إن التسبيح من الكلمات التي اصطفاهن الله سبحانه وتعالى. إن الله اصطفى من الكلمات من الكلام 4: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. إن الله رب العالمين حري بنا أن نسبحه وحري بنا أن نقدسه. ابن تيمية رحمه الله تعالى لما تكلم عن آخر آية من سورة الصافات: سبحان ربك
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال رحمه الله تعالى: فإن الله سبح نفسه عما وصفه به أعداء الرسل وسلم على المرسلين لسلامة ما قالوه عن رب العالمين. عباد الله، اعلموا أن الطير يسبح رب العالمين وأن النمل يسبح الله رب العالمين، والدليل على ذلك يقول الله عز وجل: والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه. ويقول ربنا تبارك وتعالى، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا فيما روى البخاري من رواية أبي هريرة رضي الله عنه، أن نبيا من الأنبياء نزل تحت ظل شجرة فقرصته نملة فقام إلى جحر النمل فأحرق النملة، فأوحى إليه رب العالمين: هلا نملة واحدة قرصتك نملة واحدة أحرقت أمة من الأمم تسبح الله تعالى، أحرقت أمة من الأمم تسبح الله تعالى. إن النمل يسبح الله ويعرف الله رب العالمين ويتوجه إلى الله ويتضرع إلى ربه ومولاه. لما خرج سليمان عليه السلام إلى الاستسقاء وطلب السقيا مر بنملة مستلقية على ظهرها رافعة قوائمها تقول: اللهم إنا خلق من خلقك فلا تحرمنا سقياك. قال سليمان عليه السلام: ارجعوا فقد سقيتم بدعوة غيركم. إن النمل يتوجه إلى الله، إن الدواب تعرف ربها سبحانه وتعالى. إن الشجر يسجد لله رب العالمين. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. النجم يسجد لله والشجر يسجد لله والكل يمجد الله إلا من شذ من خلق الله سبحانه وتعالى. لما نهى النبي عليه الصلاة والسلام عن سب الضفدع قال: فإن نقيقها تسبيح لله رب العالمين. إن الضفادع عندما تفعل صوتها وهو النقيق فإنها تسبح رب العالمين. وبعض الناس قد يشمئز من هذا النقيق وهو تسبيح لربنا جل في علاه. اعلم عبد الله أن الله غني عنا إذا تولينا عن تسبيح الله وتقديس الله وعن حكم الله وشرع الله سبحانه وتعالى. إن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. فإن الكون من أوله إلى آخره يسبح الله رب العالمين. أخيرا من القضايا المهمة، إن التسبيح من شيم الرجال كما حكى ربنا سبحانه وتعالى في سورة النور لما تكلم الله عن المساجد وعن بيوته ذكر أن الرجال هم الذين يعمرون بيوت الله. يقول سبحانه وتعالى: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب به القلوب والأبصار. قبل ذلك في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال. فإن الذين يسبحون الله بالغدو والآصال هم الرجال. إذا أردت يا عبد الله أن تكون رجلا فكن مسبحا لله، إذا أردت أن تكون رجلا كن داعيا لله. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال: يا قوم اتبعوا المرسلين. إن الرجال هم الذين يقاتلون في سبيل الله ينشرون دين الله. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. هذه الآية نزلت في الصحابي الجليل أنس بن النضر رضي الله عنه، وهي عامة شاملة كاملة إلى قيام الساعة. كل من صدق مع الله في قوله، كل من صدق مع الله في فعله، كل من صدق مع الله في عقيدته، فإن الآية تشمله. كما قال ابن تيمية عليه رحمة الله: إن التسبيح وإن التحميد وإن التكبير من شيم الرجال يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ثم إن النبي عليه الصلاة والسلام إمام المسبحين لله رب العالمين، لأنه أعرف الخلق بالخالق وبالرب سبحانه وتعالى. وكلما كان الإنسان بربه أعرف، كلما كان لربه معظما لربه ومنزها لربه ومقدسا لخالقه سبحانه وتعالى. سبوح قدوس رب
الملائكة والروح. القدوس من أسماء الله تعالى، وقد جاء في كتاب الله جل في علاه: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن إلى آخر الآيات. وإن الله سبحانه وتعالى قدس نفسه بالقرآن الكريم: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. المراد بالملائكة هم خلق الله، خلقهم الله من نور، لا يعصون الله تعالى ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. رب الملائكة والروح، الروح هو جبريل عليه السلام، وإنما خص بالذكر لمكانته ومنزلته عند ربه سبحانه وتعالى. هو أمين الوحي، وهو أعظم خلق الله سبحانه وتعالى. علمه شديد القوى، المراد بشديد القوى هو جبريل عليه السلام، وقد جاء صفته في سنة النبي المختار عليه الصلاة والسلام. فيا عباد الله، أكثروا من تسبيح الله عز وجل، وأكثروا من هذا الذكر: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول هذا الدعاء في سجوده وركوعه. من قال في ركوعه: سبوح قدوس رب الملائكة والروح، فقد تأسى بالنبي صلى الله عليه وسلم. بل من قال في سجوده، مع أن السجود موطن الدعاء، من قال في سجوده: سبوح قدوس رب الملائكة والروح، فقد تأسى بالنبي صلى الله عليه وسلم. وينبغي كذلك أن يقول الإنسان: سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس. أكثروا من هذا يا عباد الله، فإن الله يأجركم على ذلك ويثيبكم على ذلك، لأن الذكر بالجملة له فضائل كثيرة وله مناقب أثيرة في كتاب الله تعالى وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. قد غفل الناس عن ذكر الله إلا من رحم الله. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. اعلم يا عبد الله أن الذكر ذكران: ذكر باللسان وذكر بالقلب والجنان. والمراد أن يذكر الإنسان ربه بقلبه وبلسانه، لأن اللسان إذا ذكر وغفل القلب فإن الإنسان لا يستفيد شيئا. هذا حال المنافقين: يذكرون الله قليلا بألسنتهم ولا يذكرون الله بقلوبهم. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن العباد إما ذاكر وإما غافل، إما أن تكون ذاكرا وإما أن تكون غافلا. من ذكر الله ذكره الله، ومن غفل عن ذكر الله تركه الله جل في علاه. فلا تغفلن يا عبد الله عن ذكر الله، ولا تغرنك الحياة الدنيا، فإن الموت يأتي بغتة، وإن القبر صندوق العمل، ولا يجد الإنسان إلا ما قدم وإلا ما زرع. نحصد ما زرعناه يا عباد الله يوم أن يموت الإنسان ويجرد من ثيابه ويغسل ثم يكفن ثم يحمل على الأعناق ثم إلى التراب، يتولى عنه الإخوة والأهل والأصحاب، لا يبقى معه إلا ما عمله وقدم لله رب العالمين. يثبت الله المؤمنين الموحدين الذاكرين المتبعين لسنة النبي الأمين، يثبتهم الله رب العالمين. أما من غفل عن ذكر الله وترك تسبيح الله وتنزيه الله عما لا يليق بالله فإنه سيخذل هنا وفي القبر وفي الآخرة عياذا بالله رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. نسبح ربنا السبوح ونقدس ربنا القدوس. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبوح قدوس رب الملائكة والروح، سبوح قدوس رب الملائكة والروح، سبوح قدوس رب الملائكة والروح. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. اللهم وفقنا لمرضاتك وخذ بنواصينا إلى البر والتقوى. اللهم أطب مطعمنا وأطب مشربنا وأطب ملبسنا واجعلنا طيبين مطيبين إنك أنت الطيب. اللهم وفقنا لكل خير يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات غفرانا وانقلهم من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جناتك جنات الخلود مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعل آخر
كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا عليها وأمتنا عليها وابعثنا بها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الداعين لها والذابين عنها يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم اهد شباب المسلمين واهد نساء المسلمين واجعلهن قرة أعين لأزواجهن يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم